أنا ثانية سيد بدوي، قصدي لؤلؤ. عشت 25 سنة في حياتي فقيرة كح، بس لعبت معايا من فترة وبقت الفلوس عندي أكتر من عدد حبات الدقيق اللي في كل رغيفة العيش البلدي اللي كلتها وأنا في الملجأ. ما أنا متربية في ملجأ، بس خلاص بقى، الله يرحمه ويرحم أيامه. أنا بنت النهاردة لؤلؤ، أشهر مغنية في الوطن العربي. بس عشان أوصل إني أقول الجملة اللي أنا لسه قايلاها دي، شفت حاجات كتير وخسرت حاجات أكتر، إلا شرفي. والله العظيم إلا شرفي. دي الواحدة عشان تبقى مستورة بيطلع عين اللي خلفوها، أمال عشان تبقى زيي بيطلع إيه؟ خير لولو المفروض تطلع على الاستديو من ساعتين والجمهور عامل مشاكل ومستر عزت الشامي قافش. ولا عزت الشامي يهدى الا ما يتاخر على الجمهور دي لقطه، ولو عنده نمره تجيب له ربع الجمهور اللي بره يتفضل يمضي معاه. ايه الاخبار؟ فكت؟ هبت فينا كلنا وطردتنا بره. نصيحة مني ما تخبطش على الباب، لأن أي حد بيخبط عليها بفلوسه. خليك في المكياج اللي انت فيه. لو متضايقه ومش قادره تطلعي، يلا بينا نروح حالا وطز في الحفله واللي عملها. انا لما خدت الحفله دي ما بصيتلهاش على اني مدير اعمالك، انت عارفه اخر همي لو المكسب فلوس. انا خدت الحفله دي عشان خاطرك انت، عشان ما ينفعش نغيب عن الناس، والنجم اللي يغيب عن الناس يغيبوا عنه. مبقتش فارقة، شبعت تسقيف ومنادية باسمي، شبعت حب من اللي معرفهمش. لازمته ايه لو من غريب؟ طب حلاوته لو من قريب يا مجدي. مبقتش عارفة أنا ثانية سيد بدوي، البت اللي اتربت في ملجأ، اللي كانت بتكذب على الناس وتقول لهم انها مش عايزه تتعشى عشان ما تتخنش، وهي ما بتتعشاش عشان ما عندهاش عشاء. ولا لؤلؤ النجمه اللي عندها فلوس لو مشيت عليها المشي يخلص والفلوس لا. انا بقيت كارهه نفسي والدنيا يا مجدي، مش عارفه الدنيا بتديني ولا بتاخد مني. الدنيا ربنا سخرها لك يا لولو. اي حد هيسمع كلامك دلوقتي هيجي له عدها، هيقول هو ايه اللي ممكن يزعلها مهما حصل، ما هي عندها كل حاجه. انتي نجمة الوطن العربي يا لولو، وانتي لسه عيله في عز نجوميتك وشبابك. اللي حصل لك ده كبير ويعلم، يوجع ماشي، ليه مخليها يهد ويوقع؟ اللي حصل لي كبير ويعلم؟ حصل لي مش بس يهد ويوقع، اللي حصل لي ملا قلبي سواد وقهر، والوجع بالنسبة للي أنا فيه بقى كلمة بسيطة قوي. ما بيحسش بالتعب إلا صاحبه، والدمعة ما بتحرقش غير العين اللي نزلت منها. انا بخاف عليكي خوف انتي عارفاه كويس. انا بعمل دايما لمصلحتك، واقول الحق وحتى لو زعلك. كده بتموتي نفسك، يا اما هتعيشي بس من غير روح. انا عايزك تدوسي على اللي فات، عايز اشوف لؤلؤ اللي اعرفها، اللي الدنيا ما تقدرش عليها مهما عملت.
قدرت يا مجد، والله قدرت عليا. ايوه عايزت، ممكن 5 دقايق وارجع اكلمك؟ في ايه يا عزت يا شامي؟ عامل هيصه ليه؟ وهو الجمهور كان جاي عشان يسمعني ولا جاي عشان ينقطك في فرحك فانت محرج منهم؟ لما يبقى يجي لي مزاج هبقى اطلع، وكفايه زن بقى الله يرضيك بدل ما اخد بعضي وامشي، وابقى اطلع اغني لهم انت بقى. هطلع على المسرح دلوقتي يا مجدي، بس وشرف امي لطلعهم هم كمان على المسرح واحد واحد، وخلي الدنيا كلها تتفرج عليهم ولا أراجوزات السيرك. جاي بعد ايه؟ ما انا كنت ملكك، مستعدة اموت عشانك. كان كل همي لو ضعفت اشيل بدالك. اخرتها بعتني بالرخيص، الله يسامحك. وقال بتطمن صحيح، لا حلوة منك. ارتاح انا بعدك بعيش اجمل حياة. انا اعمل حياة ما بنقسمش انا كنت عايشة معاك في وهم مصدقاك. جرحك ما هزنيش ولا اتكسرت انا رعيش. عادي ان اقابل في الحياة ناس ما تساويش. مش مرجانة تجرح بنات الناس وتمشي من سكات. معلومة ليك الواحدة منا نفسها اللي هتبقى ليك. تحس أبوها أمنها تتسند عليه. مش حد مستهتر ضعيف وأناني زيك. وكفاية كنت معايا واقف زي ضلك. ارتاح أنا بعدك بعيش أجمل حياة. أنا أعمل حياة ما بنقسمش لا تنام. أنا كنت عايشة معاك في وهم مصدقاك. جرحك ما هزنيش ولا اتكسرت أنا رعيش. عادي إن أقابل في الحياة ناس ما تساويش.
انت على المشوار اللي قلت لك عليه. أنا أقوى من الحياة، كنت بتغنيها لي؟ دي مجرد أغنية. لولو أنا بحبك. بحبك يا بدر. بحبك يا لولو. وأنا كمان بحبك يا طارق. اطلع يا جمال.